اكتر حاجة بتعجبني في لوحة The Milkmaid لفيرمير ان هي بتفكرنا ان الجمال الحقيقي في اللحظات البسيطة اللي ساعات بتمر علينا من غير ما ناخد بالنا منها. تركيز الخادمة وهي بتصب اللبن من وعاء لواحد تاني، والملامح اللي موجودة على وشها بتدينا إحساس بالسلام وإحساس بالرضا، إنه طالما في أكل كفاية، في مأوى، الواحد صحته كويسة، يبقى ده كله ده الكفاية إن الواحد يحس بالرضا عن حياته بصفة عامة. من الناحية التقنية بقى فيرمير عمل حاجة ذكية جدا، وهو انه خلانا نحس كأن في حركة في اللوحة بالرغم طبعا ان اللوحة ثابتة، وده عن طريق ان احنا في سائل في اللوحة بيتحرك من اناء للتاني، فاحنا بيدينا احساس الوهم انه في حاجة بتتحرك في اللوحة. كمان فيرمير بيعمل خطوط بصرية بتوجهنا لإيه الحاجة المهمة اللي في اللوحة، فبتنقلنا من نور الشباك لوش الخادمة للبن اللي هي بتصبه، ونرجع تاني بالخطوط دي تساعدنا ان احنا نرجع تاني للشباك، وبالتالي عينينا تفضل تدور في الدايرة بتاعة اللوحة من غير ما نحس بالإجهاد أو الزهق. أحب أعرف إيه رأيكم في اللوحة بتاعت The Milkmaid لفيرمير، وإذا كان في لوحة تانية بتحبوها وتحبوا نتكلم عنها. مستنية أعرف رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير.